السلام عليكم، معكم الفنان علي جديديك. كما نقول لك انا جد سعيد، فرحه ما توصفش، فرحه ما توصفش باش غبر على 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 على, على ارض الوطن واحد 10 سنين وتجي عند نجي عند الجمهور ديالك. سي نورمال غتكون، سي نورمال غتكون فرحان من القلب الخالص. الشعبي حاجه، الشعبي التراث ديالنا، يمكنش لينا ما يتبدلش. الا تزادوا عليه تحسينات ايه، اما باش يتبدل ما يتبدلش. الشعبي التراث ديالنا، التراث الشعبي كيبقى التراث الشعبي الى الابد ان شاء الله. الجمهور ديال جديده كنحبهم كيف كيحبوني كنحبهم، كنحبهم وكنموت عليهم كيف كيحبوني كنحبهم. وحنا بلا جمهور راه حنا والو. الجمهور المغربي بصفه عامه كيف كنموتوا عليهم كيموتوا علينا حتى هما، وهذا فضل من عند الله. انا نقدر نهضر على عادل الميلودي كشخص، بالنسبه لي انا كشخص الله يعمرها دار، كنشوفوه كيدير الخير بالحق. هاد الضجه اللي نايضه دابا في فيسبوك، ما كان زعما ما كانش علاش تنوض هاد الضجه كامله في فيسبوك ولا في اليوتيوب ولا هذا، على اساس هاد المشكل اللي واقع بينه وبين هذوك الاطفال اللي كيقولوا واش ولاده ولا ماشي ولاده. هذاك الشيء اختصاص ديال المحكمه، اما الشعب المغربي ما عندوش حق زعما ينعت فيه خايب ولا هذا. تنشوفوا المحكمه شنو غتقول. الا كانوا ولادو راه من حقه، من حقهم يعطيهم النسب ديالهم. الا ماشي ولادو عاوتاني حاجه اخرى. حشومه نو حشومه، ما يمكنش تدخل الانسان الشخصيه ديالو ولا هذا. حيت عندنا قانون وعندنا نزاهه في البلاد. حشومه مادام هو هذوك الوليدات هو وياهم راهم في القانون، القانون غادي يقول المجرى ديالو. بالنسبه للفنانه والفنانات اللي كيبقاو ينتقدوا بعضياتهم وبألقاب وداك الشيء، حشومه يتقال. زعما انا ماشي معاهم. الا عندك مشكل فنان، الا عنده مشكل مع فنان خاصو يتصل به هاتفيا وفي الخاص ويجلس معاه ويحل المشكل بيناتهم. زعما حشومه يبانوا في السوشيال ميديا بحال هكا بهذه الطريقه. وحنا مغاربه، راح كلنا مغاربه، كلنا يد واحده. على الزعمه الناس زعما نتسابوا بعضياتنا، والناس وحدين اخرين يشوفوا علينا بحال هكا. على الجديد اخويا مغني زوين كيعجبنا بزاف، هو الواحد اللي نشطنا من هاد المغنيين كاملين. الاخرين جاو ضحكوا علينا ومشاو. هاد السيد نشطنا بزاف، كيعجبني انا بزاف بعدا والله ما نكذبش. الله وصلى على النبي عليهم وليده، كاع هادشي اللي داروا لينا تبارك الله وصلى على النبي. السيده مزهره بيه وهو الله يحفظه. جديدي عجبنا بزاف، والسهرة دازت ممتازة جدا، وكل شيء ناشط وكل شيء فرحان، والعز دوك له وعز جميع البلدان. كيعجبنا بزاف وكنتفرجوا فيه كل عام في الجديدة، وكنبغوا بزاف وكنشكر جمهور كافة. علي الجديدي عجبني بزاف بزاف بزاف، كيشبه بزاف الدوجي. الفنان علي الجديدي عجبنا تبارك الله عليه، قدم واجب رائع وكنبغيوه بزاف، وتصفيقات حارة الدراري. We'll be right back.